أمريكا بالعلي إرترا استنبروا معقبات كتلعليا بزبهالو لزلوان بريزيدنت إرترا إساس أفوركي هنم محدار دونالد ترامب بعمص ورارن قبتان كخصص ترايو بريزيدنت دونالد ترامب بعلنا صاندت إرترا ملكيتو ملأخت يوهانا بسددلوان بزعبا محداث صمدو واشنطن اسمران زغلص خوينو بريزيدنت إساس أفوركي ግን أبا كند بزعبا صمدو دونالد ترامب بترك خصص تسميعلو سراوي السودان درون وجي إثيوبيا وقع كم زودة غزجلة خوينو حجون متقعتات كاب إثيوبيا متصوخ مزلو كسيسو سراوي تعب وسن إثيوبيا استراتيجيكاو بوتا مقوت عرسي عبدما وطري دوبات إثيو السودان سمع عاريقو تباهيلو أبا منقح وحاتن منقست فيدرال نزولو وطري نابا سافي حكوينات زغيرلو كونتات سأبيبي كوانتا تبهاله أبا العلي بوليتيكاون وتهدراون مراحت حوحات جن كابيد سرحت كهلو كم زغيل تنتن تنقيقوم كابز بالزلالة نزوة ريح وحاتن فيدرالن جبسي سودان إيرتران نبوج كيدفافو وجن سكفتات اللو أب معرب تجراي زبع تكزز بالحيل زسلت نزلوا فيدرال منقسي بأنفترا ياون زبع حقوم برداز بالحد ويشحلوا مسريتهم هو حاتب مخنات معلتنات إنت نزب إيرترا سنة تمليتوا بزقلت اللقطبات بريزيدنت إيرترا إساس أفوركي هو حات زتاتا توناي بيهر فيدراليزم كحكا خلوا قبل تدميجهم سب هفت حبرات عربي إمريتس أبا بحر زلونا إنفستمنت عدلات المدهساس أبا سوماليلاند نودا بربرات عزيبهم حبرات عربي إمريتس كابت زوبا بحيل تدفع له أبزلا وقتي بخمز من قدنا بتزوبا مغلق على دماغ كالو وترخيل على تساقيلو